شو اللي حمسك تكوني عم تعملي your own clinic؟ ما كان في شيء planned، كتير بسرعة صارت الخبرية، انه كان في شقة، قررت لأن في شقة بفتح clinic. هو هيك يعني، هو هيك انه باب صراحة كان عنده شقة وكان بده يستثمر فيها. so انا قلت له بكل صراحة، يعني عم خبرك، انا قلت له انه ايه فينا نعملها polyclinic، وبيا كتير تحمس على الخبرية. من هون بقول له انه عن جد ميرسي كتير، لانه هو كتير دعم، حتى انه كل شيء عملناه بطريقة fun اذا بدك. يعني على طول اصحابي كانوا يكونوا معي، على طول عم نفكر سوا شو بدنا نسمي هال clinic وشو بدنا نزين هون وشو بدنا نلون هون. سميناها Your Clinic. حلو. ف so انه it's your clinic. 100%. هو طلع الاسم من هيدا المنطلق، انه هيدا المحل هو للكل. شو في بقلبها غير psychomotricienne؟ في psychomotricienne، في orthophoniste، في كذا حدا، كذا مختص، بس هن العلاجات الموجودين هن ال orthophonie، psychomotricité، في psychologie، في orthopédagogie، في ABA و ergothérapie. okay، وشو بتتميز؟ ما بنعرف، اليوم في كتير كلينيكات، بس انه اكيد عندكم added value معينة او شيء بيميزكم عن غيركم. انا بالنسبة لي من اسمها هي بتتميز انه it's your clinic، so كل حدا بده يجي على Your Clinic عن جد بحس حاله بمحل كتير safe، بمحل هيك كتير حلو ورايق، وانه هيك هيك بسمع اصداء.